السلام عليكم وفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، كما قلنا لكم رانا مدايرين تخفيضات في جميع السيرفيسات، حوايج السيراميك كان فيها تخفيضات، ابتداء من السيرفيسات اللي عندنا كما راكي تشوفي خالتي مدام من هذا ال côté الى نهايته، يعني ربي يبارك كامل قهوة حليب. الاسعار تبدا ابتداء من 500 الف، service قهوة حليب 500 الف، هاوليك تاع 500 الف، دوك نروحوا ليه ونشوفوه. هذا قهوة حليب وحده 500 الف، هذا تديه وحده 500 الف، تديه complet خالتي مدام 800 الف. فيه لونين، فيه العسلي وفيه اللون هذا، ربي يبارك ما شاء الله. قهوة حليب 500 الف خالتي مدام، متوفر في محلاتنا. كما يوجد العديد من السيرفيسات اللي السعر تاعها 750 الف. شوفي خالتي مدام هذا 745 ومنا كامل 750 الف، خيري لي يعجبك هاوليك حتى لهنايا 750. شوفي تاع ال tigre هذا ربي يبارك ما شاء الله 750. عندك هذا ربي يبارك يعني تاع الورقة 750، يعني ما شاء الله. عندك في ال simple اللي يحب ال simple ثاني 750، يعني ربي يبارك les modèles ما شاء الله. كما يوجد عندنا موديل ثاني درنا له 750، شوفي هذا ثاني 750، هذيك الترامس يديروا 500 وشي صرف، ربي يبارك ما شاء الله. ما يسقاملكش 1300، هذا يسقاملك 1495 به بالترامس تاعو، ربي يبارك ما شاء الله. فيه les couleurs الابيض الاحمر ال rose، يعني ما شاء الله. كما يتوفر ايضا هذا اليوم درت له 750 خالتي مدام، من 1495 750. شوف ها شوفي السحنه تاعو، يعني اللي يحب البريستيج هذا بريستيج، فيه les couleurs، فيه الكحل وفيه الابيض وفيه ال doré وفيه ال rose. وعندنا الموديل هذا هاوليك 750 ايضا، هاوليك ربي يبارك ما شاء الله متوفر. هذا اللون ال rose تاعو، يعني ما شاء الله. هذا كامل 750. امهاتي الحبيبات الغاليات، مرحبا بكم، محلاتنا متواجدة في مدينة عين مليله بالضبط مقابلين بازار علي بابا. شكرا على حسن المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.